سمحولي شوفين صح ندير الخ. فندي. كي طلعوا شوية روحي منها تشوفي. مساء النور، مساء الانوار، مساء السرور على الناس الزينة. لبنات ندير كيما الاخرى. لبنات كي راكم؟ J'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس. البنات طلعونا le live le maximum. اليوم سلعه كيما عودتكم بوتيك ملاك كل سيمانه والجديد. بوتيك ملاك ما غاديش يولي كل سيمانه، كل يوم والجديد، كل يومين والجديد. البنات اليوم nouveau modèle في الشبوبي والهبوبي bien sûr. هيا البنات بارطاجوا لنا ال live. منورة اختي تو بوجودك حبيبتي فاتحة. هذه سلام ça va عبد القادر مستغانم، الحمد لله روعه. البنات غادي نبدا لكم باول موديل. اليوم ما غاديش نلبس لكم، غادي نبدا بهذا الموديل. روحي منه البنات، شوفوا لي هذا الموديل. هذا الموديل غادي في اللبسه يبان لكم، غادي نظلموه دروك هكا. انا غادي نوري لكم السلعة، راني عادة نخملوا فيها نسدفوا فيها، بصح قلبي كلاني. محظورة من ال partage الله غالب. معليش فاتحة، justement اللي راهم يبارطاجوا بزاف، كاين شحال من واحد تبلوكا لها. نعتذر منكم البنات. السومه والحقره. شوفوا البنات هذه la robe soirée، يعني تلبسيها في اي مناسبة. شوفوا البنات، شوفوا لي هذا الموديل تاع la robe de soirée. ما قلت لك معايا هكا. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا top de top. اسمع شحال البدعية تاع الكاشمير 480 راهم promotion الشيرات. غسلها غسلها حداتها بعد نديرها في رجيتي. البنات والعالمية ام يوسف وين راكي حبيبتي؟ هذا الموديل تاعك عمري قلبي. شوفوا الموديل هذا top de top، هذا qualité راح نوريها لهم هكا ب les boutons bien sûr، حاجة top de top من عند خونا عرفان. ما نهضروش على la marque، نهضروا غير على خونا عرفان، راه يشوف في ال live. نقولوا له هذا peau de chameau مع ال coton. شوفوا كيف في la deuxième modèle كيفاه الاخر يجيب ال bouton وهذه تجيب ال fermeture. البنات modèle top de top classe. شوفوا كي تجي الظهر تاعها ب la capuche bien sûr. شوفوا la marque les strass الحر في الحر، حاجة classe. La marque Fer مسطوره ثاني طويلة، la marque Fer bien sûr، وتجي مسطوره، تجيك الغوبليكات. البنات اليوم قلشتكم، اليوم قلشتكم les strass الحر في الحر. انوار الشمس شكرا. البنات راكم تشوفوا les détails تاعهم. شوفوا même هذه الاخر Fendi la marque. البنات دخلوني اليوم دخلتني بضاعة بقوة، les modèles تحفة، les modèles يعني قيمة. شوفوا هذا الموديل في الكريب، انا عادة ما حددناهاش، هذا وين دخلت من الشحنة، كنت عارفه الشحن يجي مكمش. هذه في اللبسه واو top. انا اليوم راني درت لكم live خفيف غير نوري لكم شكاين وش ما كانش. قولي لنا الاسعار ريتاج، مازال ما درناش اختي. راه يبان البنات راني sans filtre، يعني الصورة على حقيقتها واضحة. البنات شوفوا هذا الموديل، هذا الظهر تاعه، شوفوا كيما يجي في الظهر كيما يجي تعمار الصدر ويجي في ال crêpe. Les modèles تاع العيد راهم يدفعوا دفعات. Alors البنات هذا الموديل كيما راكم شفتوه دار ضجه عالمية، حجاب غوب، حجاب شانيل. شانيل. هذا درنا له ال retour كمل، وكاين واحد الزبونات تاعي الاوفياء طلبوني عليه. اللي تسمع الموديل باللي راه دخل، جيت دي la taille تاعها، خاطرش جبت ال série، وال série فيه 3، فيه ثلاث حبات ياك. ثلاثة. هذا كذلك فيه شانيل. ثلاث حبات، oui. ثلاثة. هذا كيما شفتوني لابساته، déjà les tailles 44 راهم كملوا، ارتفدوا، خاطرش كانوا موصيني زبوناتي الحلوات. هذا الظهر تاعه وهذا الصدر تاعه. هذا راني درت له ال retour كذلك البنات، دخلته السيمانة اللي فاتت وعاود ولا في ال retour. هذا فيه la ceinture هذا الموديل. هذا هو وقال اللي فيه حزامة doré. واه البنات، هذا الموديل شوفوا كيش داير البنات. هذا في اللبسه، غدوه باذن الله نلبسها لكم. كاين موديل اللي يبان هكا ما يبانش، بصح في اللبسه تاعه غادي يبان لكم. هذا واه normalement. هيا ما تشوفيش، تشوفي ال photo. Normalement هو لا باني صح، من بعد تشوفوا الفوطو بعد. هذا فيه avec ceinture البنات، كاين غير هذيك. كاين هذه ولا تاع الملايات كحلين كحلين. شوفي. واه راني معاك. شوفوا البنات، كي يجي على الجنب les strass بالجنب والفتحة من التحت. هذه تاع تبغي هذا ال style البنات، les modèles. قري لي التعاليق. عندك 50 كاع كاين البنات، 50 يلبسوا les grandes tailles كيما هذا الموديل هذا، ال 50 تاعه جاية وافيه. البنات، راني كيما هذيك سندس دورماز، راني البنات نبدلو الشيرات، ها شوية نزوقوا لكم حبوباتي. شباب هذا. شوفوا لي هذا ال modèle Louis Vuitton، modèle nouveau، modèle في ال top، في ال classe، مالكي في ال شو هذه البنات. شوفوا هذا الموديل كيجي. لبسيهم اسماء يبانوه بال غدوه ان شاء الله. غدوه البنات. باذن الله راني نوري لكم. انا عاد غير السلعة. نستدفوا في السلعه. ما نجمش نسدف، الا غادي نسدف من بعد السلام نلبس. عليكم، من فضلك شحال السومه تاع la robe الكحله؟ مازال ما درت لهمش prix البنات. Cœur gâté حبيبتي، مازال ما درناش les prix، كاين عندنا غير les prix تاع اللي جبناهم خطره اللي فاتت، هما اللي على بالنا. الموديل البنات، شوفوا لي هذا الموديل، هذا top de top في اللبسه. راكم تعرفوا باللي هذا tissu راه tendance هذا العام. المرة اللي وال midi، ال midi تاني راه وال midi tendance هاد راه العام. tendance. هذه غوب تزيدي معاها les bas، ولا وريني les bas فاطمه، les bas ولا كولون يكون رقيق خفيف، ضربي معاها bottes وتشوفي كي تولي. البنات، pour هذه la robe راني درت لها ال retour. هذه ما نكذبش عليكم البنات، درتها غادتني، بغيت ندي حبه ليا عاودتها، مو ما نردهاش. حاجة classe، حاجة top. راني لبستها لكم المرة اللي فاتت. شوفوا اليد تاعها strassée محجره، la qualité بلا ما نهضر، اللي هي تنطق. في deux couleurs البنات. هذه المرة درت لها ال retour بلونين البنات. شكون؟ بلونين. هذه تجي هكا، قادرة تجي هكا البنات. شوفوا شا دخلت لكم البنات. هذه غادي ندي انا حبه ليا. سلام اسماء الزين. البنات، شوفوا هذه ال basket البنات، شوفوا هذه، شوفوا غير الفيغ البنات، غير الفيغ البنات. شوفوا لي هذه ال basket، هذا basket ما جا، basket ما جا. شوفي فاطمة الاخرى، عطيني الصابو، عطيني. سمية، حنا في وهران في دار البيضاء، ملي توصلي من جهة la salle des fêtes افراح الجزائر عيطينا نزيدو نعتو لك اختي، مرحبا بك. السلعة top، نزيد شويه. البنات، شوفوا هذا الموديل، شوفوا هذا الموديل، هذا اللي خدمناه في القطيفه عاودناه في ال crêpe. بال léopard. بال léopard البنات، سوا البنات. وشوفوا كي يجي في اليد، يجي bouffant هكا، كي شغل يجي oversize. هما ب les tailles ما تبغيش، بصح يجي oversize. شنو صوالحك هبال ما شاء الله، شكرا. البنات، عطوني رايكم. لا مازال. لا، باقي لي غير كحله. البنات، وين راكم؟ شوفوا هذا الموديل. شوفوا لي هذا الموديل البنات في ال sabot اللي دخل. البنات اللي راهي تعيط، اعتذر، ما عنديش شكون يعيط هنا. كي دايره؟ البنات ال sabot، شوف بنات، شوفوا ال sabot ما الاولى. شوفوا لي هذه ال basket وكي عشقتها وكي بغيتها حواجه. شوفوا البنات، هذه la marque البنات، انا toujours نجيب لكم la marque، la marque. شوفوا تاع la semelle. كلشي شباب، الله يبارك. شكرا ام عائشه. هذه la pointure. Sabot يجنو، شكرا مرام. شوفوا هذه الاديداس كي جايه هذه. Sabot هذا فيه pointure؟ كان pointure ما فيه. صابوات تكمل شويه. كي راكي؟ Ça va؟ عليكم السلام. درنا الطيحه. مرحبا، كي راكي؟ Ça va؟ سلام، كي راكي اختي؟ لاباس غايه؟ كي راكي؟ Ça va غايه؟ دخلي. لاباس الحمد لله. الحمد لله. سلام، كي راكي؟ Ça va؟ عرفتيها؟ افراح راضيه. البنات شوفوا لي هذا الملاءه. شباب بزاف. هذه classe هذه. عيد ولا هذه شابه. شوفوا البنات، الملاءات راهم يندفعوا، ملاءات حاجه. سلام اسماء، شريت عليك البارح لبنتي وخاصني الصباط، وين تجيبي؟ Normalement الين. القادم باذن الله يتوفر. صبابيط ولا بيهم، كاين les bottes، كاين مدخله صوالح شابين. البنات شوفوا لي هذا الملاءه، هذه تجيب الحزام. الين، نهار اللي تشوفي اختي ال live عيطي لي ووخري صوالح بنتي. البنات كي تجيكم مع هذا كي ورينا ال sac Versace نشوفوه غير. D'accord شيرات، ديري اسماء. ها ولا البنات. غدوه، اليوم عيط لي قال لي رانا جايين ماما. شحال la robe تعيش؟ ها ولا. غدوه يجوا صايم، قال لي غدوه يكونوا عندك. مرحبا بكم في أدرار. شكرا لالا برنسيسة لالا، شكرا حبيبتي ساني، مرحبا بك عندنا في وهران. وها ولا صباطه. هذا وعندي واحد هنا. سقسيت جابوني. شوفي وري لهم. ها ولا كاين ال huit وال neuf البنات في الصباط، كاين ال huit وال neuf. الموديل اللي بغيتيه غدوه باذن الله. اسماء حبيبتي. شوفوا هاد la robe البنات. شوفوا هاد les robes، هاد la robe Versace البنات. سليمه، غدوه انا معاك. واه. السلعه راني قاعده نحط فيها. واني شوف، كنت انا فرحت دروك. كي شفتها. La robe à carreaux بالشعال البنات، اللي بغات الموديل ديرنا capture وتبعث لنا في la page. هي اللي عندك، هي سلامه، هي سلامه. وريتي لهم؟ نزيد نوري لهم، وري لهم هذه la robe. شوفوا البنات. يا درا حطيتي التصويره نتاعها؟ البارح صورتها الشيره عندك الين، انا هي en personne اللي صورتها. والله اختي ما لهيت، اليوم ان شاء الله نحطها والله. هذه qualité شابه. هاي عندي la photo تاعها. هاد الخطره داير لهم كوب المسيك. المسيسيك. شوفوا البنات، هذه الموديل تاع الفيرساس البنات، حاجه top، حاجه كي تشوفوها ملبوسه وتشوفوها هكا معلقه ما تعطيكمش نظره، mais كي تلتبس باذن الله تبان لكم. الملاءات تاع العيد راهم يدخلوا بقوه البنات. البنات عقلوا هذا style تاع البدعيه والملاءه اللي جبتها. شوفوا البنات، شوفوا الملاءه البنات اللي دات عليا البدعيه وجبت عليا الملاءه. شوفوا البدعيه تاع العيد البنات، شوفوا les strass الحر في الحر، تجي simple من الظهر. شوفوا البنات. قولي لنا الاسعار ام الياسمين، حنا بروحنا مازال ما درناهمش اختي. مازال ما درناش الاسعار البنات، باذن الله غدوه باذن الله. نتوما ديروا capture لل modèle اللي بعتو، دوك نبداو نجاوبوكم. بالك بس يا سندي الاسعار. كلش top، شكرا ليندا ديدا. الموديل الثاني، شوفوا هذه الملاءه ثاني شابه بزاف. كم السلام. هذه تسنتروها البنات شوفوا عندها كل الحزام. كل حزام لداخل. شوفوا مرحبا بك حبيبتي، تفضلي. كاش ما راكي شايفه موديل؟ اسمك شايفه موديل؟ انا نجي نخرج بدعيتي. شوفوا البنات les manches تاعها. غدوه البنات غادي كي نلبسها غادي تعرفوا les détails تاعها كي دايرين. شوفوا كي تجي البنات les strass في الحر. شوفوا هذا الظهر تاعها كي top. يجي. top، ناس ملاح، شكرا. شوفوا كي تجي من اللور، كيما اللور كيما القدام. هذه بزاف شابه، شكرا لولو. classe بزاف البنات، classe بزاف. كاين ثاني هذه البنات، روحي وريها لهم منا هكا. صح، هذه ما جات ملاية ما جات غوب. bon هذه تلبسوها ملاءة غوب خاطش ما فيها. العيد عندك، مرحبا بك يحياوي اختي. les manches معمرين البنات، qualité. ايوا قلت جات الجماعة. واه اللي جات الجمعة. من تركيا الى وهران الغاليه، الله يوفقكم. ام عبدو شكرا حبيبتي وتحياتنا لك من وهران. البنات تركيا راهي تخدم style المغربي يا بال capuche. كي طبقتها ولا جاتني كالجلابه مغربيه. شوفوا style مغربي روعه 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 البنات. هذه ملاءة style marocain، هذه مخدومة في تركيا. دروك خصني انا نشري عندك. الين مرحبا بك حبيبتي. mais عندك بزاف غاليين مع التوصيل. عودتي جنة الرحمن، لا غالب حنا تاني اختي ما راهمش يمدوا لها السلعة باطل حبيبتي. تركيا راهي تمد لنا النار. ربي يحفظ لكم ويبارك لكم ان شاء الله اختي. شكرا الشيخ عبدو. les modèles جداد هادو البنات. عاد شوفي نكمل الملاءات وندخل. فخامة، شكرا مرت توفيق. شوفوا هذا الموديل ثاني في الملاءه، هذه تجي معمره البنات في الكتاف. هذه style دبي، ما اتراك قلب كاع. تحياتي من المغرب ايناس، شكرا. شوفوا كي تجي معمره و même في les deux côtés لتحت تجي معمره البنات كيما راكم تشوفوا الطرزه جاية كل ورقة. style كيما اللي راهم يديروه تاع دبي. شوفوا كي تجي البنات اورو. نخرج la robe تاعي. مالا 50 شحال تولي؟ 22 20 sur ها 22 20 sur 10. سلام اسماء، على سلامتك حبيبتي، بتوفيق، الله يبارك فيك ويرزقك كل شيء روعه ما شاء الله. شكرا امينه ربي يخليك. سلام، كاين توصيل البليده، نديرو توصيل 58 ولاية البنات. اسماء والمصداقيه، السلعة والسعر. شكرا شكرا امينه، شكرا حبيبتي. ما تخلطوش لي في يدي. هاي شعال البنات، مازال ما درناش les prix. دائما انت الافضل اختي اسماء، شكرا شكرا البنات. وين تجي سليمة؟ وردة السلام، غدوه ان شاء الله باذن الله تكون عندنا سليمة. normalement اليوم عاودت reprenات الخدمة، ربي يوفقها ان شاء الله. واش عندكم انستغرام؟ كاين ايناس، حبيبتي، ولا كونتاكتينا في الواتساب. روعه، شكرا. ما شاء الله تبارك الله، حوايجك ما شاء الله top، الله يبارك اختي. شكرا ام يوسف. اسماء العالمية روعه. امينه شكرا حبيبتي. صاي كملنا. انا معايا كاع. شكون هذا؟ مالها؟ قلت لها 24 50 بالشهر la taille 4. بالصحة. هي الله يعاونكم. حمويل صح. ديك مدام. بسلامة. البنات، هو les survêts تاع الربيع. ولكن مخربطه بيناتهم كاش واحد اخرى تاع بالشهر. قولها شراكي باغية. عاودي بعتيني. عاودي بعتي لي عاودي. فاش ميسنجر ولا فاش؟ هيا بعتي لي. انا بالك راني مخلطه بينهم، بين اخت وحده وبين اخت لها بالشهر. البنات، هذه هذه تجي 3 pièces. والله خلاني نقول راني نهضر مع 77 واحد. هذه تجي 3 pièces البنات، شوفوا كي تجي. شابه. شوفوا style هذا، style هذا. شوفوا البنات، هذا style تاع ال survêt، هذا يجي البنات 3 pièces. هذا تجي يجي شابه معاه بزاف في bustier. لبستها كي دايرة. هذا في اللبسه تبان. من بعد نحط لكم des photos لبستها المانكا تاع تركيا. شوفوا تجي 3 pièces، خاطش منا عند كل tissu تاعها كي جاي. فينا. جاي كيما هذاك tissu شباب، شوفوا كي جاي. صح. مرحبا بك حبيبتي. صحتك مدام. صحتك. شوفوا البنات. Les prix عباية et je veux voir d'autres modèles ولا عندك؟ شكون؟ وري لي. ايوا هيا لك صاي نيشان ني هضره معاه. بشرى سلمي على اسماء، راه مسلمة سلمك. عليك. حبيبتي، شكون هي؟ مدام كبير. سلمك حبيبتي امينه. s'il vous plaît le prix عباية مدام لي جاز. حبيبتي راكي باغية عباية في الكريب كيما هكا ولا في القطيفه؟ Sinon madame les modèles كاع راهم في la page، دخلي شوفي les modèles اللي عجبوك كاش حاجة ولا بعتي لي capture، ارسلي لي في la page ولا فايبر ولا واتساب الا عندك. Top، شكرا بنات. سلام، كي راكم؟ ام رايان لاباس اختي؟ الحمد لله. صاي اسماء هي مازال باقية هذه. قالت لك اسماء راكي هنا، طلعي علينا نشوفوك، نبغوا نشوفوك. باذن الله غدا، باذن الله البنات. لا خطره على خطره تغيب باش توحشوها البنات. والله شوفوا لي هذا الموديل ثاني. نيشان نقولها ولا كنت مخلطه بينك وبين وحده هضرت معايا قبيلة بالشهر. والله راكم بزاف. البنات، شوفوا هذه la deuxième modèle. شحال خليها لها اسماء؟ شهية. تاع 15 80 خليها لها. اسماء انا ميمي يادرا l'ensemble كيفاه جاني نهار الخميس؟ ميمي الجي normalement لولو. غير سكتي. انا شديت عليك la commande وما شفتكش خرج عليك. المهم ندير في la page. ايوا ميمي انا شديت عليك la commande وما شفتش كي خرج عليك. شوفوا البنات البونطالون تاعها كي يجي. انا بغيت واحد اخرى شابه بزاف. Top top، شابه بزاف. البنات، شوفوا هذا الموديل. بشرى كتلوني عباية روعه. شتي امينه اختي صاي غمضي دروك عينيك. خلي غدوه نصور لهم. البنات شوفوا هذا الموديل تاع الفاندي. ايه انا هي، انتي بشرى واه لولو ميمي انا هي. ما وليتش هذا صابو. غدوة كي خلينا نديرهم لمهم. عباية طوب في الواعر. شفتوا البنات سلعة اليوم ماشي كل يوم. شوفوا البنات هذا الصابو، شوفوا كي شباب. واو شابة بزاف يا اسماء، دوختينا. ربي يبارك في سلعتك. شكرا هبة الرحمن. شكرا حبيبتي. شوفوا هذا الصابو شباب البنات، هذا ستيفن جي. ايوا جيبي سلعة شابة. شكرا حميدة ميمون. صحيح البنات هذه هي السلعة اللي دخلتني اليوم. حبتينا يا مينا كلشي طب، خصني ملايا شابة. ملايا راهم غير هما البنات. مقدم حبيبتي غادي enregistrer live، شوفي الملايات اللي جابتهم اليوم، sinon غدوه دوك تشوفيهم ملبوسين باذن الله. شحال دارت عباية اللي بالسروال؟ وكاش عباية بالسروال كي دايرة اختي؟ رسلينا الموديل. واه واه هيا اسماء ختميها. البنات جيبي لها باش قولي لنا لي ماش لي ما قولي لي ما فهمتش. روعه. شكرا شكرا حبيبتي، شكرا لكم عميراتي. البنات غدوه باذن الله، غدوه على قداه تلبسيهم منا عشية البنات. كي تجي عندي سليمة نلبسوهم انا وسليمه، والله ما على بالي قيساش. مومو اللي تجي فيه سليمة نلبسو انا وليها ليه غدوه على ونلبسوهم لكم البنات. les modèles اللي دخلوا راني درت لكم petit live. تهلاو في رواحكم وبقوا على خير. وين magasin وهران دار البيضاء البنات، وهران دار البيضاء، افراح la salle des fêtes افراح الجزائر. صاي بديت اني لاشي صاي. ربي ينوركم ان شاء الله. شكرا حبيبتي، شكرا شكرا عميراتي. bon البنات توحشناها سليمة، يتوحشكم الخير كاع توحشناها. المهم البنات نخليكم غدوه ان شاء الله مع live جديد، مع سلعه جديدة ملبوسه باذن الله. نقول لكم تهلاو في رواحكم و bye bye.